انا عارفه راسي غنبرا وغنكون مزيانه و déjà متصالحه مع ذاتي ومع نفسي، ولكن بغيت من هذا المنبر نوصل رسالة لاي واحد. انا بعدا نهضر على راسي، انا اي حاجة كتكون عندي فيها الفرحة كيوقع لي فيها هكذا. من نهار ديال l'acte وانا vraiment كل نهار كتقطع فيا حاجه، كل نهار كتقطع فيا حاجه، المصارن ديالي، المعدة ديالي، الحمى. vraiment انا عمري في حياتي ما مرضت في الصيف، عمري في حياتي ما جاتني مرضه في الصيف. انا كنمرض في الشتاء ولكن في الصيف عمري ما رجعت في هذه الحالة حتى كتكون عندي شي مناسبه. عرفتي وجهي كيتقلب، وجهي كيتعوج، وجهي كيتشلل عليا، خصوصا هذا دابا. هذا الا بقى كيدمع لي بزاف عيني غطيح لي. ودابا سير فوقاش. رسالة مني، حاولوا تعمروا قلبكم بالله وتبغيو الخير للناس. صافي déjà جات اللحظة اللي انا كنعاني منها دائما، واللي هي هاد العينينه. صافي خاصها الترويض، خاصها بزاف د الحاجات باش تعوض لي دابا. بغيت غير نقول لكم ها علاش انا عيني وحده ستيتوها وحده كبيرة، حيت هاد العينينه صافي كتموت بحال ما كتبقاش خدامه، كتبقى غير كتدمع غير كتدمع غير كتدمع غير كتدمع. شوفوا انا كنامن بالعين وكنحصن راسي وكنقرا على راسي وكنقول ما شاء الله على راسي وتبارك الله تبارك الرحمن على راسي، ولكن العين دات النص مقابر. كاينه شي influenceuses كتشارك معكم هادشي، هانتوما غتديو مني عبره دابا. شفتي؟ شفتوا لي انا ما كنكذبش عليكم. شوفوا المرطه، شوفوا غير من عيني نعطيكم الخبر. عيني كتدمع، عرفتوا كتدمع، هي كتدمع. حساسية قتلتني الحساسية، خصوصا الرواح الدغيان. بعدا هاد الجهة هادي اللي كتمرض ليها، هاد الجهة هادي سليمة الحمد لله ما فيها والو. المهم غسلت، دوشت، ارتحت شوية. غادي ناخذ Glutaskin ديالي، ال compléments ديالي كاملين، حيت déjà ناسيه Glutaskin بعدا. دابا كناكل الدواء ديال الرواح وداك الشيء ناسيها مرة. دابا غادي ناكلها حيت وجهي غيبقى يشحت لي وما نحملش راسي تنشوف في المراية. صافي نعمل les crèmes ديالي. ما عرفتش الصراحة شنو غادي نعمل اخر. ما تقولوش الحياة الزوجية مملة، حيت انا ماشي مملة. انا كتعجبني ديك الفرحة والسرور في الدار، الدار نقية وداك الشيء الحمد لله نقية، ولكن انا مريضه، ال moral كيطيح لي مرة. انا ما مفكاشي واخا مريضه. شوفوا انا قلبت لكم الكاميرا باش تشوفوا عيني كيفاش عامله، والدوره contour د عيني كيفاش عامل. هادي ما فيها والو وهادي فيها. غادي ناخذ جوج ديال ال Glutaskin. فين هي هادي؟ هادي فيها اقوى مادة مضادة للاكسده في الطبيعة. بسم الله. كتحيد لك ديك الوجه اللي vraiment غيدخل في كآبه واحد جوج ساعات، الوجه الشاحب. انا بعدا في هاد الساعة في هاد le moment ما خصنيش نحس بهاد الشيء مرة، حيت الا حسيت به صافي غادي نمشي معاه. عليها متصالحه مع ذاتي دابا وكنهضر معاكم، واخا تشوفوا لي عيني كدمع c'est pas grave. انا ماشية في ال skin ديالي، في le corps ديالي، دوشت، بساليه الشغالات ديالي الحمد لله. شنو كنت غنقول لكم بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي le site ديالها، غنخلي لكم في story اللي ماجي وغادي نهضر لكم عليها اكثر باش تعرفوا. OK قلت لكم Glutaskin اللي كتصلح. هذه بعدا فيها مادة glutathion اللي هي بحال قلت لكم اقوى مادة مضادة للاكسده في الطبيعة، زائد فيها الكولاجين. الكولاجين هو اللي كيجبد لنا الوجه، الخدود الا كانوا هوادين كيطلعوا. بالنسبة للتجاعيد، حيت هي normalement المادة ديال الكولاجين كتخرج لنا من الجسم ديالنا، حنايا خصنا ندخلوها. الحاجة اللي ما خصكم شي مرة تخافوا منها، حيت الحاجة ملي كتنكل في الداخل وكتعطيك résultat على وجهك، عرف انها efficace. واللي دليل على انها efficace هي انها كتصلح حتى للحوامل، يعني حتى النساء الحوامل، الناس اللي الوجه ديالهم vraiment مدمر، ماشي بالحبوبه ولا ما كاينش l'éclat كيعطيه لك l'éclat. هذا بحال الليلة في عاود ابر النضارة اللي كيتعملوا بالدقه والتفليقه، هذا بثمن مناسب، déjà غيخرج في les parapharmacies و déjà منافس les compléments اخرين اللي كاينين ديال اللي كيعملوا كولاجين في الوجه، و déjà ما كاينش glutathion في شي complément من غير هذا. donc غنخلي لكم le site هنايا.